بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الدكتور أحمد عرابي، إن شاء الله هكلمكم عن موضوع مهم جدا، وهو إيه هي الأعراض؟ ما هي الأعراض التي يستوجب على المريض استشارة الطبيب عند إصابته بالسعال؟ طبعا في دكتور اسمه بنجامين قال إيه؟ قال كرايتيريا أو علامات معينة كده لازم نستشير الطبيب معاها. طبعا لو طبعا السعال استمر أكتر من 18 يوم، لو السعال معاه ألم في الصدر أو ضيق في التنفس، لو السعال كمان او المخاط نفسه حصل له تصريف من الجزء الخلفي من الحلق اللي هو بص نزل دريب، لو في كمان نزول دم من الفم، لو في رائحه كريهه من الفم، لو في طعم حامضي من الفم، كل دي طبعا يعني علامات بيستوجب طبعا العيان او المريض ان هو يستشير الطبيب. كمان طبعا السؤال نفسه ممكن يعني يقعد مع المريض لمده 9 ايام. لو طبعا السعال استمر اكتر من كده بيبقى اسمه السعال المزمن. السعال المزمن تعريفه ان السعال بيستمر من 6 ل 8 اسابيع. هو السعال نفسه مش خطر، بس لو ارتبط طبعا بالعلامات اللي هقول عليها او الاعراض اللي هقول عليها دي طبعا يبقى خطر، ولازم استشاره الطبيب بصوره طارئه على طول. من اهمها طبعا ارتجاع في المريء، الم في الصدر، ضيق في التنفس، نزول دم طبعا من الفم، رائحه كريهه من الفم. كل الاعراض دي المفروض طبعا نستشير الطبيب بعدها على طول، وكمان لعمل الفحوصات والعلاج بصوره سريعه ان شاء الله. وفي نهايه الفيديو بتمنى اكون افدتكم، وان شاء الله بوعدكم بكره باذن الله هكلمكم عن موضوع جديد ان شاء الله، هو هل قدرات شوربه الدجاج العلاجيه اسطوره ام لا؟ هل قدرات شوربه الدجاج العلاجيه اسطوره ام لا؟ استنوني في نفس الميعاد بكره باذن الله اكلمكم عن الموضوع ده. ولو حضرتك بتشوفني لاول مره يا ريت تعمل لنا سبسكرايب او اشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصلك جميع الفيديوهات القادمه باذن الله. ولو حضرتك اوريدي مشترك معايا يا ريت تعمل لنا اعجاب او عدم اعجاب للفيديو، ويا ريت تشوفوا الفيديوهات للنهايه وتشيروها او تشاركوها على جروباتكم الرائعه. واشوفكم على خير بكره باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله.